مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في هذا اللقاء الخاص الذي تقدمه لكم قناة الوطن الجزائرية من جامعة الأمير عبد القادر للعلوم الإسلامية من قسنطينة. يأتي هذا اللقاء على هامش الملتقى الدولي الذي يناقش فكرة النخب الجزائرية والحركة الإصلاحية في النصف الأول من القرن العشرين. أبدأ بالدكتور عبد الرزاق قسوم، رئيس جمعية العلماء المسلمين الجزائريين. أهلا بك معنا في هذا اللقاء. أهلا وسهلا، أنا سعيد جدا بأن أكون معكم في هذا اللقاء المتميز حول الندوة المتميزة التي نعقدها اليوم حول النخبة، وأسعد أكثر بأن يكون معي نخبة أيضا من المتميزين في بحوثهم العلمية والأكاديمية على اختلاف الجنسيات وعلى اختلاف المناطق، ولكن تجمعنا البحث عن الحقيقة التي هي أملنا وهدفنا جميعا. ما هي الفكرة التي يحملها هذا الملتقى اليوم؟ أولا، الفكرة الأولى هو أننا نجحنا أو نجح المنظمون في جمع صفوة من الأمة، نخبة من الأمة باختلافات تخصصاتهم، ولكن يجمعهم كما قلت البحث عن الحقيقة التي تنعكس على واقع الأمة وعلى واقع الثقافة وعلى واقع الوطن. ثانيا، أن النقطة الإيجابية في هذا الموضوع هو أننا نأتي دائما بالنقاط الساخنة التي هي محل اختلاف أو محل إشكال، نأتي بها إلى البحث، إلى الندوات في هذا المستوى، وننزع عنها فتيل السخانة أو فتيل العنف أو فتيل الغموض، ونقدم لها التوضيحات المطلوبة لتكون في متناول الجميع وتكون محل اقتناع الجميع. دكتور قسوم، كيف ترون استقبال الجمهور أو الشباب اليوم للحركات الإصلاحية، وعلى رأسها طبعا جمعية العلماء المسلمين الجزائريين باعتبار أن لها إسهاما أيضا في الثورة الجزائرية المظفرة؟ أولا، ينبغي أن ننبه إلى أن شبابنا للأسف الشديد تطبعه الدهشة عندما نتكلم له عن جمعية العلماء، يصاب بنوع من الدهشة لأنه لا يملك المعطيات الثقافية العلمية الكافية. ومن هنا عندما نبدأ في تشخيص ما أنجزته جمعية العلماء وعلمائها وما هي المثل والنماذج الأخلاقية التي تحلوا بها، يقول يا ليتنا كنا نعلم هذه الجمعية وكيف ندخل الآن إلى الجمعية وكيف نشترك فيها وما إلى ذلك. إذن نحن نعتقد بأن الشباب هو ضحية جهل، وهذا الجهل ناتج عن مجموعة من العوامل لا مجال للحديث عنها مفصلا، ولكن نعتقد أن جمعية العلماء هي كالإسلام، يحتاج إلى من يقدمه تقديما جيدا وتقديما مقنعا وتقديما واضحا حتى يستطيع أن يقبل عليه الناس وأن لا يضيقوا به، كما هو الحال بالنسبة لكل قضية عادلة. إذا وجدت المحامي الناجح الذي يقدم القضية العادلة كما يجب أن تكون سيكسبها وسينجح فيها. خلال ترأسكم للجلسة المسائية قبل قليل أشرتم إلى فكرة على جانب كبير من الأهمية، هي قضية إشراك الشباب طلاب الجامعة أيضا في توصية الاختتام حتى لا يكون الأمر حكرا على الأساتذة أو الدكاترة فحسب. يعني أنا أعتقد بأنه آن الأوان لأن نشبب كل شيء في الثقافة وفي السياسة وفي كل شيء. لماذا؟ لأن كما يقول الإمام علي بن أبي طالب: لا تلزموا أبناءكم باتباع طبائعكم فإنهم خلقوا لزمان غير زمانكم. يعني هذا الشباب هو صانع المستقبل، فيجب عليه من الآن أن يبدأ في وضع أصابعه في العجينة المستقبلية ليصنع المستقبل، ولكن يصنعه بوضوح وبمساعدتنا نحن، فإن لم نساعده نحن سيصنع مستقبلا ولكن يكون على حسابنا وعلى حسابه، وهذا هو الذي ننشره ونعمل عليه إن شاء الله. إن شاء الله. طبعا ننتقل الآن إلى أستاذة شارلوت، هي أستاذة جامعية، أستاذة شارلوت كوغاي من باريس، دكتورانت اون استوار، يعني متخصصة سبيسياليست اون ايتيود عرب، وهي طبعا أصرت أن تتحدث باللغة العربية وهي مشكورة على ذلك طبعا. تفضلي يا أستاذة. شكرا.
أولا أنا متشرفة بالمشاركة في هذا الملتقى وفي هذا اللقاء اليوم. أنا متخصصة في تاريخ الجزائر المعاصر، والمحاضرة غدا هي عن جمعية العلماء في الثلاثينات. يعني كان موضوع ماجستير الذي فعلته قبل. والمحاضرة عن جمعية العلماء بين الخاصة والعامة، ألا وهي الخاصة، يعني الخاصة الاجتماعية والخاصة الأدبية، التي هم العلماء يركزون، ولكن العمل Vous pouvez continuer en français. بالفرنسية. لا تتكلم بالعربية جيدة، عربية جيدة. العمل التربوي والعمل السياسي والمجتمعي كان للعامة، يعني للناس الذين كانوا في الاستعمار وكانوا يحتاجون بالتربية وبالتعليم. وخصوصا موضوعين في هذه المظاهرة هما يعني التربية والمدارس أولا، وبعد ذلك اللغة، يعني كيف ينطقون بلغة الناس بلهجتهم لكي يوصلوا رسالتهم ربما للشعب. شكرا. طيب، هذه فكرة هي إحالة جيدة، وربما يشاطرني الدكتور قسوم، هي قضية خروج أو اكتساب جمعية العلماء المسلمين قاعدة شعبية، يعني دخلوا في صفوف الشعب. طيب، كيف استهوتكم هذه الدراسة؟ لماذا ركزتم تحديدا على دراسة الحركة الإصلاحية؟ ما الذي لفت اهتمامكم إلى هذه الدراسات؟ في البداية أو في هذه؟ لا، في البداية، منذ البداية. منذ البداية كان في الجامعة دروس عن الثقافة العربية وعن تاريخ العالم العربي، وخصوصا كان درس عن الإصلاح في العالم العربي، ويعالجون فيها محمد عبده، رشيد رضا المصريين، وكذلك الأستاذة قالت وفي الجزائر يكون الشيخ بن باديس وخلاص. الاهتمام كان منذ هذا الدرس، وأنا كنت يعني الجزائر كانت الموضوع بحثي منذ البداية، وإذن حاولت أن أدرس تاريخ بن باديس، وبعد ذلك الموضوع الخاص من الماجستير كان اللغة العربية، دفاع اللغة العربية في جمعية العلماء في الثلاثينات. والآن ما هو انطباعك الآن؟ الآن في إطار الدكتوراه، يعني الموضوع هو جمعية العلماء بعد الاستقلال، يعني بشكل خاص، ومسار الأعضاء والأفكار في الجزائر المعاصرة. أستأذنك فقط في يمر الآن الميكروفون. طبعا أقدم ضيفي، هو كما ذكرت في البداية الأستاذ مازن المطبقاني، أستاذ جامعي وهو باحث مستقل حر من المملكة العربية السعودية. تفضل أستاذ مازن. طبعا تفضل بتقديم المداخلة أو ما تفضلتم به في سياق أو ما تعدون له في سياق هذا الملتقى الدولي. كان موضوعي هو
الشيخ عبد الحميد بن باديس رحمه الله والنخب المفرنسة بين الرفض والقبول أو بين القبول والرفض. والذين تحدثوا عن موقف الشيخ عبد الحميد بن باديس من الفئات الأخرى أو المشاركين أو الفعالين أو الفاعلين أو الناشطين في الجزائر لم يولوا هذا الموضوع اهتماما كبيرا. يعني عندما قرأت في بحثي أنه أقام حفلا وخطب فيه حفلا لمعلمي اللغة الفرنسية. يعني أنا عشت مع الحركة الإسلامية كل عمري 50 سنة. لاحظت كثيرا أن الإسلاميين في العموم وليس كلهم ينفرون، أو بعض المتدينين ينفرون من الأصناف الأخرى من الناس، هذا متغرب، هذا كذا، ويصنفون. الشيخ عبد الحميد بن باديس كان نموذجا فريدا. يعني ما وجدت أحد يعني دخل إلى أعماق كل الناشطين في الساحة الجزائرية عندما تنظر إلى الرسائل التي كان يبعثها إلى القضاة، إلى النواب، إلى يعني كان يحاول أن يصل إلى الجميع ليتفقوا على قضية أساسية، وهي الدفاع أو محافظة على اللغة العربية والإسلام والهوية العربية الإسلامية. يعني قبل الحديث عن الحقوق السياسية، رغم أن هذه كانت تهمه، لكن بن باديس كان عجيبا في أنه يتقرب إلى الجميع. وأنا أريد أن أقول مسألة طريفة. وجدت نفسي أكتب في الشبكة الليبرالية السعودية، وهي شبكة مليئة بالموبقات والكفريات، ولكن أكتب إسلاميا وبطريقة لبقة أو أسلوب رقيق. فكأني لا شعوريا تأثرت بمواقف ابن باديس، لأني عشت معه في رسالتي عن جمعية العلماء، عشت معه في كتابي عبد الحميد بن باديس العالم الرباني والزعيم السياسي، وعشت معه أيضا في الرسالة الدكتوراه التي ترجمتها من اللغة الإنجليزية. فصار بيني وبينه وبين أساليبه ألفة حتى أثرت في شخصيتي. فهذا هو موضوعي، وأرجو أن أكون نبهت إلى أهمية دراسة حياة ابن باديس من هذه الزاوية، كيف استطاع أن يصل إلى جميع وأن يتصل ويتواصل مع جميع فئات الشعب. طيب، كيف ترون أهمية هذا الموضوع في عالمنا اليوم، العالم المعاصر الذي يموج بحركات، ربما حركات التغريب وحركات مماثلة، ما يبث اليوم في عقول الشباب عبر سواء الشبكات أو مواقع التواصل الاجتماعي؟ كيف يكون هذا الموضوع تحصينا لشباب الأمة؟ هي قضية كبرى تعاني منها البلاد التي خضعت للاستعمار وخضعت لأذناب المستعمرين. عندما غادر المستعمر الأبيض وجاء مستعمر أسمر، استمروا في مسألة التمزيق. يعني تجد في بعض البلاد تقرب الحكومات فئات معينة وتبعد فئات أخرى. نريد أن نستفيد من نموذج ابن باديس في أن نقضي على الفرقة، يعني واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فالقضية أساسية في حياة المسلمين، مثلها ابن باديس خير التمثيل، ونرجو أن ننتبه لهذا ونوحد أمتنا في كلمة واحدة لننهض ببلادنا ونغلب أعداءنا. استأذنكم فقط في أن يمر الميكروفون. ومعنا الآن ضيف آخر، وهو الأستاذ دكتور يوسف جيرار. C'est un historien spécialiste en mouvement nationaliste algérien.
Docteur Girard, tout d'abord, je tiens à vous remercier d'avoir accepté cette invitation et d'être parmi nous. Votre approche ou bien votre intervention, où vous êtes supposé parler des élites algériennes et du mouvement réformiste. Je vous donne la parole. En fait, j'ai abordé un personnage particulier qui s'appelle Mohamed Mahfoudi, qui fut donc quelqu'un qui est né en 1921 à Tébessa, donc une ville importante justement pour le mouvement réformiste, puisqu'il y a plusieurs figures du mouvement réformiste qui sont originaires de cette ville, notamment le Cheikh Larbi Tébessi et Malek Benabi, qui sont peut-être les deux personnages les plus célèbres de cette ville. Et donc c'est quelqu'un qui a fait, Mahfoudi est quelqu'un qui a eu une éducation islamique classique, de langue arabe et de sciences islamiques, avant d'intégrer la médersa d'État de Constantine, puis la médersa d'État d'Alger. Mais contrairement à d'autres islahistes de sa génération, il n'est pas resté dans l'association des ulama, mais il est rentré au PPA, avec la spécificité qu'il gardait néanmoins au niveau religieux et culturel les orientations qui avaient été développées et défendues par l'association des ulama de défense de la langue arabe et de la religion musulmane. Et donc, à travers ça, après, il a influencé, comme d'autres, puisqu'il n'était pas le seul à avoir connu ce parcours-là au niveau de sa génération, a influencé le PPA, qui a copié notamment l'association des ulama en créant des médersas qui ont été constituées sur le modèle de celles qui avaient été créées 15 ans avant par l'association des ulama. Donc voilà, en gros, le personnage que j'ai présenté. Donc, comment vous voyez l'importance de cette approche en tant que valeur et comment vous trouvez le lien entre ces élites que vous avez citées tout à l'heure? Ce qui m'intéressait dans le personnage de Mahfoudi, c'est que c'est un exemple, en fait, si vous voulez, de quelqu'un d'un mouvement dans une génération, de gens qui vont avoir une éducation classique au niveau de la langue arabe et de l'islam, et qui peut-être dans les années 30 se serait tourné quasiment automatiquement vers l'association des ulama, et qui à partir justement de cette génération-là, c'est-à-dire qu'une fois que le travail de base de Ben Badis et de l'association des ulama avait été effectué, se pose la question, pas simplement de l'éducation, de la défense de la langue arabe, mais comment défendre cette identité arabe et musulmane, pas simplement sur un plan culturel, mais comment faire en sorte de la défendre sur un plan politique. Et donc la réponse de Mahfoudi, mais c'est pas le seul, on pourrait citer d'autres personnes, je sais pas, comme l'Habib Ben Mehdi, qui est certainement le personnage le plus connu de ces gens qui sont issus de l'association des ulama et qui sont passés au PPA. Leur réponse a été de dire qu'il fallait s'engager politiquement pour l'indépendance de l'Algérie en utilisant des moyens politiques, et parce que je pense qu'ils percevaient l'action culturelle comme nécessaire, mais aussi qu'il y avait des limites. Et comment vous voyez les études qui existent, les recherches qui existent en tant que chercheur, bien sûr, sur le penseur Malek Benabi et ses élites? Ça en France? Non, au niveau national, mondial, dans les universités. En France, Malek Benabi est interdit à l'université française. C'est implicite, mais il n'y a aucune étude. C'est un personnage. Les universitaires français aiment beaucoup parler de l'histoire officielle en Algérie, comme quoi, je sais pas, ce serait un ministre obscur qui écrirait l'histoire de l'Algérie derrière son bureau, je sais pas où. Mais ils font exactement la même chose. Mais c'est implicite. On bannit certains sujets. Donc Malek Benabi est un personnage qu'on n'a pas le droit d'étudier en France et dont on n'a pas le droit de parler. Et dans le monde arabe, bien sûr? Dans le monde arabe, il y a des études. Je pense que vous êtes plus à même peut-être d'en parler que moi, mais il y a
En 2011, il y avait le docteur Guessoum qui était présent, le docteur qui était également Mazen qui était présent. Il y a eu un colloque à Tlemcen sur Malek Benabi qui a réuni des chercheurs saoudiens, algériens, il y avait des Tunisiens, des Marocains. On voit que la pensée de Malek Benabi est très présente. En Malaisie, il y a eu des études qui ont été réalisées aussi dans les universités sur Malek Benabi. Je sais qu'il y a eu au moment du 30e anniversaire de sa mort, le Haut Conseil islamique a fait un colloque à Alger sur Malek Benabi où notamment il y a eu une intervention d'une philosophe pakistanaise qui avait fait une comparaison entre la philosophie de Malek Benabi et celle de Mohamed Iqbal. Donc on voit aux États-Unis, il y a un chercheur qui s'appelle Alan Cristolo qui a travaillé sur Malek Benabi, qui a écrit plusieurs articles sur Malek Benabi. Donc il y a un intérêt particulier pour cet auteur et je pense que c'est quelque chose de bien puisqu'il y a forcément à puiser pour la réflexion, pour la méthodologie. Et aujourd'hui, il y a eu plusieurs interventions qui se rapportaient à Malek Benabi, donc c'est quelque chose qu'il faut encourager. Oui, merci infiniment. أعود من حيث أنهينا مع دكتور جيرار مع دكتور عبد الرزاق قسوم. دائما في فكرة الحديث عن المفكر الجزائري مالك بن وقد أشار المتدخلون قبل حين إلى فكره كونه ظلم في حياته وبعد حياته، وقد رددتم هذا القول باعتبار أن الآن الأبحاث توجه إلى فكر مالك بن والدراسات الأكاديمية أيضا. كيف ترون هذا الموضوع؟ أولا أحب أن أصحح، أن أوضح وأن أقدم نموذج. عندما كنت في مناقشة الدكتوراه في جامعة سوربون، كان من بين المناقشين عادة يضعون دائما شخص غير متخصص من خارج الاختصاص. فهذا الأستاذ قال لي: أنا في حياتي لم أتصل أبدا بالفكر العربي إلا في رسالتك هذه، وأعجبت أيما إعجاب بشخص اسمه مالك بن نبي من خلال ما قدمته لنا أنت. قال: هل بالإمكان أن بعد المناقشة تعمل لي موعد معه؟ قلت له: إنه قد توفي. فتأسف، قال لي: كل الطيبين ماتوا. معنى هذا بداية الاهتمام، يعني حتى عند الفلاسفة الفرنسيين عندما يحتكون بفكر مالك بن نبي يجدون فيه ما يمكن أن، خصوصا قضية الحضارة تساوي إنسان زائد زمان زائد كذا، هذا قضية أنا قلت بأنه ظلم حيا لأنه تجوهل، يعني لم يمكن من أداء مهمته كما يجب أن تكون على الصعيد الثقافي، على الصعيد السياسي، على الصعيد الوطني، على الصعيد الإسلامي، يعني لم يستفد من كفاءته في هذا المجال. لكن ميتا الناس انتبهوا إليه بعد أن مات، وهناك يعني حكمة تقول: الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا. فهو عندما مات انتبه. ولما قال الشيخ البشبهي عن ابن شنب: لما عرفناه فقدناه. فمالك بن نبي ينطبق عليه هذا القول. عندما اكتشف الناس مواهب مالك بن نبي وعظمة مالك بن نبي وبدأت الجامعات الأجنبية تهتم مالك بن نبي، مات مالك بن نبي. في ذلك الوقت بدأت الجامعات والمراكز البحث العلمي وكذا تهتم بمالك بن نبي لسببين. السبب الأول للجديد الذي تحمله رسالته الجامعية، وثانيا للاستفادة من الاستراتيجية التي قدمها، لأنه تكلم عن عالم الاقتصاد، تكلم عن الاستراتيجية، تكلم عن العالم الثالث، تكلم عن صدام الأفكار، تكلم عن قضايا هي في صميم الواقع الإنساني اليوم وفي صميم الواقع الإسلامي. من هذا المنطلق إذن كانت العناية وكان الاهتمام بمالك بن نبي، وهو ما أكسبه ميتا هذه الهالة التي تحاط به الآن، لا تخلو جامعة من بحث عن مالك بن نبي، ولا تخلو مكتبة عن كتب مالك بن نبي. هذا يعني دليل على أننا أعدنا إليه القيمة المفقودة التي كانت في أثناء حياته. نعم. هل صحيح ما يقال أنه مالك بن نبي الرجل المفكر المجهول في قومه؟ يعني ربما استوردنا أفكار مالك بن نبي عن طريق الترجمات التي قدمها الدكتور عبد الصبور شاهين أو عمر كامل المسقاوي. هل هذه رؤية صحيحة؟ هذا صحيح. أولا ينبغي علينا أن نعترف بأننا نحن أحق
بترجمة مالك بن نبي لأننا نتحكم في اللغة الفرنسية كما يجب، فيذهب إلى لبنان وإلى مصر حتى يترجم من هناك. هذا يعني إجحاف في حق مالك بن نبي، ولا نود أن ننقص من قيمة الترجمة التي قام بها الإخوان، ولكن فيها نقائص لعدم التحكم في اللغة الأجنبية. فجاءت يعني بعض الأشياء أحيانا تكون مخالفة للقصد للنوايا التي قصدها مالك بن نبي، وذلك بسبب عدم التحكم في البلاغة الفرنسية وما إلى ذلك. هذا من جهة. من جهة ثانية، نحن لم نكتشف أننا عندنا كنز إلا بعد أن بدأت كتبه تأتي إلينا مترجمة من لغات مختلفة. في ذلك الوقت من هذا قال هذا من عندكم وهذه بضاعتكم عرضت إليكم، وبذلك الوقت بدأنا نحس بالأهمية لمالك بن نبي، وبدأ الناس الطلبة والأساتذة والباحثون والندوات والملتقيات بدأت تعطي الأهمية لمالك بن نبي، وهو ما نلاحظه الآن في كل ندوة وفي كل ملتقى. الآن دكتور قسوم، دور جمعية العلماء المسلمين الجزائريين وأنتم على رأسها، نعم، فيما يخص قضية النخب، ونحن يعني دائما في إطار الملتقى الذي نقيمه هذه الأيام بقسنطينة، يعني ما دور جمعية العلماء وإسهامها؟ يعني هل أنتم راضون عما يقدم الآن في الساحة الدعوية؟ أولا جمعية العلماء يجب أن ننصفها، لأنها الآن انتقلت من عهد التأسيس إلى عهد التسييس إذا صح القول. التسييس مش بالمعنى السياسي، بالمعنى الامتداد، يعني من عهد التنظيم إلى عصر الامتداد. فالآن انتهينا فقط من تنظيم البيت، وأصبحنا الآن نطمح إلى أننا نبث هذا الوعي الإصلاحي الذي تنادي به جمعية العلماء، أصبحنا ندعو إليه. على سبيل المثال، الجامعات هي الآن الطموح الذي نطمح لأن ندخل إليه باسم جمعية العلماء، وقد التقينا بوزير التعليم العالي وأوضحنا له حاجة الجامعة والتعليم العالي إلى منهجية جمعية العلماء، وأحب بهذا لأن قلنا له نحن منهج جمعية العلماء يعادي العنف، يعادي الدماء، يعادي التحزب الضيق، يعادي التخندق داخل جهات معينة، ويبث خطاب السلام وخطاب المحبة، خطاب التوافق، خطاب التعايش السلمي، خطاب المواطنة في أسمى معناها. قال نحن هذا الذي نطلبه. وزير التعليم العالي السيد البعكي قال هذا ما نطلبه. قلنا له إذن افسح لنا الجامعة وسترى العجائب. قال سأعطي تعليمات إلى كل مدراء الجامعة أن يمكنوا جمعية العلماء من العمل، وهذا هو الذي نبدأ في صنع النخبة، لأن النخبة توجد في الجامعة من أساتذة ومن طلاب ومن باحثين، هؤلاء هم موجودون في الجامعة. فإحنا إذا نجحنا في أننا نبث هذا الخطاب الإصلاحي داخل الجامعة بمكوناتها المختلفة، نكون قد ساهمنا في صنع النخبة أولا، وفي تصليح وتصحيح يعني اتجاه النخبة نحو الهدف المطلوب. الثلاثية المقدسة التي سعت جمعية العلماء المسلمين إلى ترسيخها في الأجيال، يعني منذ الثورة الجزائرية المظفرة، نعم، كيف ترون واقعها الآن في ظل ما يتعرض إليه العالم الإسلامي اليوم؟ للأسف الشديد نقول بأن هذه الثلاثية تعاني الآن من الضبابية، تعاني من الغموض، تعاني من عدم وضوح الأهداف. لماذا؟ الإسلام ضحية جهل، ضحية عدم تعمق، ضحية عدم تدقيق في المفاهيم، ضحية غلو وتطرف وما إلى ذلك. هذا إذن الإسلام يعاني من هذا، وهو ما أدى إلى ما نعيشه الآن في هذه داعش، ويعني الغلو في مختلف الشباب وما إلى ذلك، مصطلحات مظلومة تحتاج إلى من يصححها وإلى من يدققها. اللغة العربية مظلومة في أهلها بين أهلها قبل أن تكون مظلومة في العالم. يعني نحن مثلا الآن نقدم مجانا يعني للغة الفرنسية يعني كل التسهيلات، في المقابل لا تقدم لنا الثقافة الفرنسية أي شيء للغة العربية إلا الاستثناءات التي قالت عليها الأستاذة شارلوت، وهو تمكين قسم
متخصص جدا في جامعة معينة، بينما نحن تلقى اللغة على اللافتات وعلى المحطات وعلى الواجهات وعلى المطاعم وعلى كل شيء مجانا بدون أي شيء. هذا إذا ظلم للغة العربية في بيتها وفي أهلها وفي وطنها. ثم الوحدة الوطنية أيضا نجدها لم تجد القاعدة الأساسية التي تبنى عليها. جمعية العلماء وضعت القاعدة الأساسية لبناء الوحدة الوطنية. هذه القاعدة تكمن في ماذا؟ تكمن في أننا نثبت على الثوابت. وشنو هو الثوابت؟ الإسلام المتسامح المعتدل الذي ينفتح على الجميع ولا يظلم أحدا ولا يقبل أن يظلم باسم أحد. العربية التي هي أيضا مفتاح للتعايش، للتفاهم، للتسامح، للانفتاح، للوسطية، للاعتدال، هذه كذلك اللغة ليست موجودة. وأيضا الوحدة الوطنية التي لا تضيق بالاختلاف، يعني يمكن أن تكون شعوبة جزائرية ويمكن أن تكون ولكن لا أضيق به حتى ولو كانت عقيدته تختلف عن عقيدتي، لأن القضية قضية أننا نتفق على المصلحة الوطنية العليا، ولكن داخل الوطن المصلحة الوطنية هذا يذهب إلى الصلاة كذا وهذا لا يصلي، ولكن نحن لا نضيق بهذا، ندعو الله أن يهديه وهذا مكان. طبعا ونحن في قلب الحدث. قسنطينة تزينت لاستقبال هذه التظاهرة العربية الكبيرة. هي قسنطينة عاصمة الثقافة العربية، ووضع تمثال العلامة الشيخ عبد الحميد بن باديس باعتباره رمزا من رموز هذه المدينة وأحد أعلام جمعية العلماء المسلمين الجزائريين. ما تعرض له هذا التمثال ربما يعد إهانة في حق علم أو رمز كهذا. وطبعا هنا على من نلقي، لأنه الجهات الوصية أو الجهات المعنية هي وضعت تمثالا في مكان معين يوحي برمزية ما أن الداخل إلى قسنطينة ويستقبل هذا التمثال دار الثقافة أو قصر الثقافة محمد العيد آل خليفة. فبعض اتصلنا ببعض المسؤولين القائمين على الأمر حتى فأرجعوا أن المشكل الذي قام إلى ربما تقصير من الشعب أو عدم وعي برمز أو بقيمة هذا الرمز العلم الجزائري. هي شوف المسؤولية عامة وليست خاصة. أولا ينبغي أن نسلم بأنه أيا كانت النية التي خلف إيجاد تمثال لعبد الحميد بن باديس هي عملية طيبة، يعني أن عبد الحميد بن باديس يخلد في القلوب ويخلد أيضا عند الناس. ولكن عند عدة دول وضعت تماثيل يعني لعظماء ولم تضيق الناس بها. بجنبنا تونس ابن خلدون موجود فيها، احنا عندنا الأمير عبد القادر مثلا في العاصمة، لا أحد تجرأ على الاعتداء عليه أو على كذا. لماذا؟ لأنه استجاب للمقومات الفنية والأخلاقية. المقومات الفنية أنه عالي، والمقومات الفنية أنه يعني يعكس حقيقة واقع الشخص الذي نشخصه، وثالثا في منأى عن العبث به. لكن هنا